السلام عليكم la famille. الزوين، تحدي، غادي نطيبوا الخبز البلدي. فين؟ في الفران البلدي. شي حاجة جديد. يا سلام، ملي غطيب. انتم اخوتي نرميو الخبز ياك؟ والله الا عرفت نرميو. ها انتم دابا غادي نشدو الفرن. ها انتم اخوتي اربعة الخبزات طابو. شوف تبارك الله الخبزة كي دايره. شوف، انا نوريكم الخبزة. شوف الخبيز كي دايرة اخوتي. شوف تبارك الله، شوف تبارك الله. ها انتم شوف اخوتي. با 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 با. السلام عليكم la famille الزوينين، كما ديما كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. المهم الخوت، اليوم ان شاء الله غادي نطيبوا تحدي، غادي نطيبوا الخبز البلدي. فين؟ في الفران البلدي. شي حاجة يا سلام، ملي غطيب الخبيز غادي نضربوا زويته بلديه بديك الخبيز. ويلي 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 اخوتي، شي حاجة الهربه، اللهم بارك. راه شوف، ملي كنجي للعروبيه كنبغي نوريكم شي حاجة، وباقي غادي ندير لكم فيديو على الحمام البلدي. باقي اخوتي فيديو غيكون زوين. المهم كما قلت لكم، اليوم غادي نديرو تحدي، غادي نطيبوا الخبز البلدي. فين؟ في الفران البلدي. كنبغي نجي لهنا، ما كنبغيش نخليكم بلا فيديو، ضروري كنبغي نصور لكم شي حويجات كذا هذا هذا داكشي. علاش عشيري ما تنساش دير معاك واحد like، تخلي معاك واحد commentaire، ودير اشتراك للقناة باش نوصلوا 20 K خوتي. المهم عشراني، الحباب ديالي، la famille الزوينين، العائلة الزوينين، ما نطولش عليكم بزاف بزاف. يلا خوتي، ها انتم خوتي، ها الفران البلدي ديال العربية. حتى خوتي كي كتخرج الخبز هنايا، وا با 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 با، شي حاجة الهرب الهرب الهرب، اللهم بارك. المهم خوتي غتشوفوا عمليات طهي الخبز في الفران البلدي اخوتي، شي حاجة الهرب. المهم انايا جيتكم انا غادي هنا، ما غاديش نبقى كنخربق عليكم، غنوريكم المعيشة كي دايرة في العربية. يلا خوتي تبقاو معنا دابا حتى المهم انا نقول لكم مرحلة بمرحلة كلشي اخوتي العالم العربي. المهم الخوت دابا غادي نديو الحطب للفران اللي شفتو قبيلة، صورنا لكم وريناكم الفران البلدي. دابا غنوريكم كي كيديروا يطيبوا في الفران والحامق وديك الشيء. المهم اخوتي الحطب هو هذا، كيبداو بالحطب. ها انتم هزوا الحطب اخوتي، نديو ليهم عندك باش نقاسك. ها انتم الخوت شوف داك الشيء الهربه تبارك الله. راه شوف، راك اللي ما عشتيش الاجواء العربية وما جيتيش تعيش الاجواء العربية راك ما عشتي والو عشيري. المهم انا غادي نخليك تعيش في قلب العربية، داك الشيء اللي عمرك شتي مشيتي للعربية شتي غتشوفو دابا مع من؟ مع حمام السيفيان. المهم اخوتي الحطب ها هو هذا اخوتي، نمشيو نحطوه وباش نبداو نطيبو الخبز في الفران البلدي. شي حاجة يا سلام، الرجل المهم الصعبة. يلا المهم اخوتي، ودابا غادي اول مرحلة كيديروا الحطب يابس، نديروا الحطب يابس هو الاول. ها انتم يكون يابس ما يكونش خضر. كيقولوا له الجدريد. ها؟ كيعيطوا له الجدريد. صافي ماشي مشكل، دبر راسك. دير قاصح في الاول. درتي هذا؟ دير غلط في الاول. شي هذا؟ هكا. ودابا كيذوبوا دغيا كيمشي. ولكن شو ما يتساعش. صافي خليه. صافي هادشي اللي كاين. ها انتم اخوتي، هي شعلت العافية، ها العافية شاخده في ديك الحطب اللي درنا. ها انتم على رويحه في شكال الخوت، راه ماشي بحال الدخان العافية ولا شي حاجة، شي ريحه ها انتم الخوت كيديروا لهاد اللعيبة من الفوق. ها انتم باش كتنفس، باش العافية كتزيد تزند. ها انتم وقيلا طفات العافية. ها انتم اخوتي راه العويفيه شبكات في ديك الحطب. ها انتم انتم اخوتي الدراري خدامين كيواطيو ال terrain، قال لك كيواطيو ال terrain مشى يلعبوا. شوف شوف كيعمروا ديك الحفاره اللي كانت تما. شوف. كره بعدا، كره ديال الحروب. حروبات. هذيك البطل، هذيك البطل، هذيك البطل، هذيك، شوف شوف شوف، هذيك البطل. ولو هي الرجولة من الصغر، الرجولة من الصغر، اللهم بارك. الفاس اخوتي، وراه ديك الفاس ثقيلة بالرجوله. ما قدام. عطي عطي للسي محمد. سير السيمو ضرب. يطلع في الساحة. برا صاحبي. راه نضرب عليك يا سفيان شويه. خلينا باقي انا معيت. راه نضرب عليك شوية صاحبي، ما غاديش نحي. نضربوا معاه شويه. كيف شاد؟ البركة. هكا سيري بحال هكا. سير بعدا معاه. لا ما طلعش، ما طلعش بزاف، غير سيري على الخط اللي من راسي. إيه باش يتواطى صافي حتى 4 سنين نديرو الاستافيكايه البلاصة هابطه. تقلعوا. البرويط انا. ايا vrai vrai. سهل البرويطه. انا كنصوبو عمتي. عمر عمر داك الحفاري. حمام السيفيان كيضرب بالصح. كيضرب الصابه وبني والله خي والد، وتجي لهنايا تنحفر لك راسك، نقشك. شنو نقشك؟ كيفاش تجي تنقش لي راسي وانا جاي عندك دابا الكار؟ غير تسنى نتلاقاو في الكار، تسنى. والله حتى شوف جايب معايا السبعة ديالي باش يعضك بابا. يلا يلا. مازال كتشوفوا فيا وديروا like و abonner باش نكملوا الفيديو زين. على بعدي. زيد خلي هذه براسها مازال خسارة عليك. هاكا سفيان ها. خليها هو يجي يضرب شي واحد. صافي انا نمشيو نديرو شي لعيبة وحده اخرى. نتوما خوتي. روتين البديل. كيف هاد الدنيا كيف؟ شكون انا؟ سبحان. خوتي وراها شبكات. ها انتم خوتي شبكات في ديك الحطب، شي ديك الثقبه الفوقانيه، ديك اللي كتدخل الهواء وكذا باش كتخلي العافية تزيد تزند. ها انتم الخوت، ها. الله ينجينا وينجيكم من النار خوتي. ها انتم اخوتي، سبحان الله العظيم، هاد الديكور كيخليك تحس بواحد الراحة فشكال. الدراري خدامين اللي اخوتي. علاه هادي راه هي المتعه، راه الا ما درتيش هادشي راه كيف والو. الا ما جيتيش لهنا بقيتي تلعب وكذا. دابا هما شنو كيديروا؟ كيقادوا ال terrain. يا كلب مشاكين بحال يا اخي. راه ارمس حسن. لا راه البالك شحال قد داك الشيء كينبح. خونا ما فاهم والو. كيقول شو هاد الحياة كي تلاقيت غير. بيبي عايشة ماتت. حتى ما كيعرفوش عايشة ماتت. بيبي عايشة ماتت. لا والو اخوتي، راه ما كاين لا عايشة ماتت لا والو. هاد القضية راه ما صادقاش. ولا درت نساوي ما نعرفش اخوتي، ما عرفت. ها انتم شوفوا الخوت، واه سبحان الله العظيم. الناس شحال هادي كان راه شوف التقاليد شحال هادي راه عمرها تموت اخوتي بالرجوله. كي كيقول لك كدور كدور وكترجع للاصل. دابا هذا هو شحال هادي الناس كي كانوا كيطيبوا قبل الفران، قبل اي حاجة، زعما الفران ديال الدار وديك الشيء. سبحان الله العظيم اخوتي، وحق الله كتجلس هكا راك كترتاح، كترتاح ديال بصح. سبحان الله العظيم اخوتي. دابا هذا هو، وسبحان الله العظيم هانتوما تشوفوا الخبز كي غطلع ناضيه ديال بصح، كطلع الخبز فيها واحد المذاق، واخا نتوما ما غاديش تذوقوا معنا بطبيعة الحال، ولكن كيطلع فيها غير الشكل. هانتوما تشوفوا غير الديكور د الخبز كي غيكون هربان اخوتي بالرجوله. راه شوف ما كاينش كما كيقول لك، ما كاينش محسن من ترجع للاصل ديالك، ترجع للبداية. ان شاء الله خوتي غنحاول نوصل لكم كل شيء، كي هادشي اللي هنايا كامل كما كاين كما غنوصل لكم ان شاء الله. معايا انايا يكونوا مرتاحين، راكم شي حاجة ما عمركم شفتوها غتشوفوها. ها انتم اخوتي شو على ديكور، سبحان الله العظيم. الراحة النفسية وا ما يمكنش اخوتي والله الا الراحة النفسية ديال بصح. شو على منظر كي داير، وا بالرجوله رباه. شو اخوتي غير باش تجلس هاد الجليسه هادي قدام هاد الطبيعة الزوينة، هاد الشجيره تجلس قدامها، تجلس حدا هاد الجبال، حدا هاد الشجر، تجلس حدا هاد الدجاجات هادو هما كيقصيو، راه ما يمكنش. النصيحة اللي كنصحكم، حاولوا تخرجوا البادية العربية ديالكم، البرية اخوتي، راه حتى الهوا كتنشقشق، كتستنشق واحد الاكسجين اللي طبيعي bio ديال بصح، راه تقريبا 100% اخوتي ديال الاكسجين طبيعي. راه سبحان الله العظيم اخوتي، واه جو زوين، جو زوين بالرجوله. المهم انا كنحاول نوصل لكم كلشي اخوتي بالتدقيق. دابا حتى خوتي شنو غادي نديرو مور هاد المرحلة هادي، مور ما ديك الحطب اللي درنا بحال دابا داب ولا رماد، غادي يكحزو ديك العواد ديك الرماد، داكشي اللي الجنب هكا لديك القنطرة. هو انا نتوما تشوفوا كلشي اخوتي. وعاد غادي نديرو الخبز، الخبز ها هو اخوتي، ها الخبز. انت عندك شي فرنه شي خبزه، راه ما نتفكش معاك. يلا زيد زيد، يلا زيد، يلا زيد، اجي وزيد اجي. بغيتي ها الخبيز اخوتي، ها انتم باقا ما طابت، باقا خضراء. المهم اخوتي شدوا ديك التقايبه اللي كانت قبيلة كتدخل الهواء وداكشي باش العافية تزند، شدات باش دابا يبدا يطيب الخبز. دابا غادي نشطبوا الفران اخوتي، ها انتم هادي اللي كنشطبوا بها، هادي هي الشطابه اللي كنشطبوا بها ديك الرماد ديك الشيء من الفران، كيفزقوها الخوت، كنفزقوها باش كتشطب مزيان وباش هذيك ما كتحرقش. ها انتم غتشوفوا كلشي اخوتي على عينيكم. ها انتم اخوتي ها هو تشطب، شو كيمشطب، شو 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 بقى غير الرماد وداك الشيء في القنت. ها انتم داكشي يا سالم. ها انتم اخوتي ها نرميو الخبز ديالنا. والله الا عرفت نرميها راه تشا. لا. والله الا كاين. ياك مزيان بعدا هي هذيك. ها انتم شو دغيا بدا كيطيب هذا الشيء. واو الصورة. ها انتم الخوت ها هما تستف الخبزة، راه كبير من الداخل. شحال الخبزات؟ 8 الخبزات. ها انتم دابا غادي نشدو الفرن تيطيبو. كطوال هذاك طول طول. ها انتم الخوت هي مشدود الفران ملكك باش ما تدخلش ليها وباش يطيب مزيان. هذا كنت غادي كاوي كتبدا هي كتنقص كترمى الحجار كرويد. ها انتم اخوتي اربعة الخبزات طاب، وشو تبارك الله الخبزة كي دايرة. شوف انا نوريكم الخبزة كي دايرة، نوريكم شنو كيصلح لها في هاد البرد وفي هاد الجو. المهم اخوتي نوريكم خبيزه كي ولات. ها انتم شو تبارك الله، شوف شو تبارك الله، خبزه بلديه يا سلام، وهي سخونة. بابا بابا هادشي طايب. اللي بارد. ماشي سخون، هادي باردة طايبه. شو خبيز كي داير اخوتي، شو تبارك الله، شو تبارك الله خبيز كي داير. شو هادشي اللي كيصلح مع النقطة ديال هكا. الزيت يلا طحنات، خبيز يلا خرجات. ها الخبزة ها انتوما شو اخوتي. با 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 انت با. تنخويز. والحياة الحياة معك. غمس غمس. كنجيب واحد 16 ديما. هكا. عف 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 حلف حلف. حياة سعيدة. سي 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 سي. المهم اخوتي انتم الشيخ الصابر يلا خرجت من الفران مع زويته بلديه بلديه داكشي يا سلام. ها انتم ها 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 شو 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 وري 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 با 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 الثاني اخذ.